بدي اعزمه على البلاتو ب Let's Dance هو توني كيروز. اهلا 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 اهلا، اشتقنا ما اشتقتوا له للكيروز. رجعنا رجعنا. خبرنا كيروز، شو مشاريعك، شو اخبارك، شو عم تعمل هالفترة؟ هلا في عنا اول شيء عنا show اللي هو استاذه بال Playroom. اها عرفتوا ايه استاذه stand up comedy. مزبوط. ففيكم تحضروا الكيروز بالأربعة، رح يبلش قريبا أستاذة مع كمان السيفانية غلبونة موجودة فيه. show مخصص لتلاميذ الجامعات أكثر شيء. وهلا حاضرين لتشوفوا الكيروز عم يرقص. عم نرقص. تنشوف اسامي الاغاني اللي بده يرقص عليها توني كيروز. يلا يلا. Cette année-là، باركولي يا بنات، I will always love you. أنا مين؟ أنا كوندا. أنا كوندا. واللي بيكذب على مرته. عيني. أنا ما في حلقة بطلع فيها معك غير ما بدي أرقص. يلا رؤوس، أنت فتى رؤوس، زقفة للفتى الرؤوس. Cette année-là, le rock'n'roll venait d'ouvrir ses ailes. Et dans mon coin, je chantais belle, belle, belle. Et le public aimait ça. باركولي يا بنات بعدي محيلات بشوية ضغط توقعتوا. And I will always love you. I will always. My anaconda don't, my anaconda don't want none unless you got buns, hun. Oh my gosh, look at her butt. Oh my gosh, look at her butt. Oh my gosh, look at her butt. Look at, look at, look at her butt. المستشفى ومش عم يقدر يشفى، وانفقد ابويا ولا بنشرشيك الساعة. كل يوم حج جديدة وبيقول مش بإيدي، بده يتأخر بده عم بيكسر على مرضه. Alright. لعبة كبيرة لتوني. بحس انه توني همت مستقبلك. هذا الكيروز الوحيد اللي بيرقص هيك. نكروني من العيلة. الكيروز الوحيد. بس هلا بدنا نشوف. خليك واقف شادي مارون، خليك واقف شادي مارون، وتفضل عندي على البلاتو. شادي مارون بهديك ال season كنت لابس بوكسر احمر، كلنا شفناه وقت شلحت البنطلون. اليوم شو لون البوكسر؟ ليلي شو لابس؟ Surprise. بدنا نشوف. شادي، اشتقنا لك. تمام، نحن كمان. كيف احوالك؟ شو مشاريعك؟ شو عم تعمل؟ والله هلا تلفزيون عندنا على ال MBN طل القمر. ايوه انت القمر. عندنا كمان program سكتشات على TL كمان. خي TL، خي خي خي. قريبا Télé Lumière ان شاء الله. بدنا نشوف اسامي الاغاني اللي بده يبهرنا عليهم بطل Dancing with the Stars. بالاذن. بتتذكروه ب Dancing with the Stars؟ تنشوف الاغاني. Tonight كمان. بابا. ايوه، Paid My Dues وحبة حب. Are you ready for شادي مارون؟ Go! But tonight you, you, you know that tonight you, you. your beloved شادي مارون. رقبة كبيرة. اما هلا بدنا نستقبل زهرة الليلة الجمال. شو؟ ما قدرت ابين البوكسر، ماني بال mood. هلا انا بقول لكم بنص الحلقة بدنا نشوف البوكسر بالقوة. اذا ريمون صليبه بيشلح انا بشلح. ريمون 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 البونة التحتية، ريمون البونة التحتية، ريمون. باخر حلقة بنعمل كلنا بنشلح. وعديكم من هلا باخر حلقة من الليلة كلنا رح نشلح، انا ما بدنا سلاح، بدنا سلاح. انا عرفت انه مراقبين من وزارة الصحة اجوا على برنامج ليل جنون وطلع معهم ماريو غير مطابق للمواصفات. بدي اعزم الزهرة الجميلة الناعمة ال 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 ندى طرباي. هاي ندى. ندى صارت من الشلة تبعيتنا، صارت من الجانج تبع الليلة جنون، رح نشوفوها دايما بالليلة جنون. ندى ما رح ترقص على اسامي اغاني عادي، رح نشوف situations، رح نحط لك situations، رح تشوفي كل situation بتعملي لها با مختلف على طريقتك. Alright. Okay. يلا ندى. تنشوف ال situations. اول وحده، حاطه بريق على راسك وماسكيته بالايدتين. Okay. ثاني وحده، فتاة صغيرة تتعلم الباليه. يا حياتي. سمكة في الماء، قط يلعب بالطابة، أن تكون إعصار، أنت إعصار بحد ذاتك، يعني هيدي كثير هينة عليك. و jongleur، وأن تلعق تعلق تعلق بدك تلعق تعلقي رجلك في المجرور وتحاولي سحبها. رجلك رجلك مش رجلي. ما بدك رجلك؟ لا رجلك. لا. يلا. Are you ready for the beautiful Nada? Yeah! Go! اللي يكون كدب وابو لمعة ويشاغل في بنات الجامعة يبقى الواد ده ايه؟ شنكوتي. واللي بيسهر ويا الشلة يعاكس في التليفون ويكلم في حبيبة صاحبه يغدر بيه ويخون. اللي بيسهر ويا الشلة يعاكس في التليفون ويكلم في حبيبة صاحبه يغدر بيه ويخون. ايه يبقى الواد ده ايه؟ شنكوتي. I never meant to hurt you. I never meant to make you cry, but tonight I'm cleaning out my closet. One more time. I said I'm sorry, mama. I never meant to hurt you. I never meant to make you cry, but tonight I'm cleaning out my closet. And if you have a minute, why don't we go talk about it somewhere only we know? This could be the end of everything. سقفة كبيرة لنوتا. ايوه شو بس صيدناها بالسمنارة للسمكة. ايه ايه بس رجعت على البحر. Okay هيدي حورية، حورية مش سمكة، حورية. اما هلا رح نشوف اهم اللحظات يلي قطعت بال Let's Dance على طريقة ال slow mo. فينا نعلق، فينا نعلق يا كيروز. ليك الاحساس بالعيون، ليك الاحساس. انا ما بيهمني الجسم، بيهمني ايه يا sauvage. شو هالنمر يلي بيجوا بيقول هو عم بيرقص situations مش ندى. هيدي شو عم تعمل؟ عم بيلعب football. هيدي شيء من نوع من الفنون القتالية اللي انتم ما بتعرفوا فيه. هيدا مبين طويل؟ هيدا على الطبل. فله يا طبل. ايوه روح اخلع اخلع يا شادي. شادي كثير ناعم هون. فيفي عبده. ليك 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 ليه فيفي عبده. بفتكر بحياته السابقة كان رقاصه. شو رح تنبسط مرتك وقتها تشوفها. هاي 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 اللقطة العجيبة. ليك ليك اخلع. ولا كنت رقاصه بحياتي. شادي عم بيوزك له. منين جايب هالولاد؟ هاي هاي القفله. هيك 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 ولا لا ولا هيك. لا في انا لا باليه ولا معه؟ هيدي نكتتي المفضلة. ايه يا اوه يا برني. ليك شو هالحسكة ليك. بتحسها زقفة كبيرة لضيوفنا المجانين. اما هلا صار وقت نلعب لعبة ابجد هوز.